محمد بن عتيق بن زيتون المهيري. والله نشكر صاحب السمو الملكي ولي العهد محمد بن سلمان الله يطول عمره ونرحب به في محله وفي الميدان اللي أبهج صدور المشاركين وفرحهم السعوديين والخليجيين وكل المشاركين في المملكة العربية السعودية. شكري لصاحب السمو الملكي ولي العهد سمو الأمير محمد بن سلمان على ما قام به من جهود ومن اهتمام كبير في هذا الميدان، ميدان الطائف اللي يستاهل طبعا ويستاهل زود هذا الميدان القديم الذي أصبح الآن من أهم الميادين في المملكة العربية السعودية. شكرا على هذا المهرجان لأهل الهجن، لأهل الهجن اللي يستاهلون طبعا هذا الاهتمام من ولي العهد. وأيضا سعيد جدا أنه أهل الهجن قاعد أشوفها يوميا، أشوف فرحتهم بهذا الميدان وبالجوائز التي تقدم. فشكرا لسمو الأمير صاحب السمو الملكي الأمير محمد بن سلمان، شكرا للاتحاد السعودي للهجن، شكرا للجان، شكرا لكل من يتعب حتى نصل إلى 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 زبدة وإلى شيء مهم جدا في خط النهاية اللي هو سعادة الجميع في أرض الميدان، ميدان الطائف لسباقات الهجن. عبد الله القحطاني. نقول الله يطول عمر محمد بن سلمان ولي العهد على الجهود، الله يطول عمارهم على الجوائز، عزوا الهجن الله يطول عمارهم، الله يطول في عمارهم ويكثر امثالهم، ما قصروا فينا وطوروا الهجن ولا قصروا في ارزاقنا. اقول يا البكار النادره في الميادين، يا البكار النادره في الميادين، جاكم ولد سلمان دعمه يمد الهجن هجنه، ضمن رؤيه 30 في شعبه ما السياسه تلده ولا با غرابه، فإلكم يا السلاطين انتم اساس الركض وانتم مرده من فضل ربي، جونا بارد وزي الهجن سبه قول مولد عده، يلا بيوم يفرح القلب العين، في لازم ما كل شخص يسده، في لازم ما كل شخص يسده وسوال. الله يطول بعمره، والله اللي ما قصر جعله على القوه، والله شوفت عيني ما شاء الله منوره بالدار، بس وش اقول لك يعني شعور لا يوصف والله، وجعل حلقه. كل الشكر إلى سموه الكريم صاحب السمو الملك الأمير محمد بن سلمان ولي العهد أطال الله في عمره، ونشكر على هذا الدعم الغير مستغرب من سموه، فسموه دائما داعم للتراث سواء لمزاين الإبل أو سباقات الهجن. فالحقيقة حنا نشكر سموه على هذا الدعم الكبير وعلى الدعم الكريم السخي الذي لا يستغرب من سموه. نوجه له نقول له مشكور، والله يطول في عمرك، وهذا الدعم مو غريب عليه، الله يطول في عمره وجزاه الله خير. انك ما تقدر تعبر من طيبه اللي سوى، الله يطول عمره، الله يطول عمره محمد بن سلمان، سيدي محمد بن سلمان الله يطول عمره ولي العهد، حط الجوائز وحط العلوم الطيبه، تشجع اهل الهجن وتشجعت الناس ولقوا خير الناس، الله يطول عمره ويعافيه. كلمه الشكر شكر لله سبحانه وتعالى اولا، ثم نشكر خادم الحرمين الشريفين ولي عهده، وهذه مكرمه من ولي العهد ملاك الهجن بصفة عامة في السعودية وبصفة خاصة في السعودية وبصفة عامة لدول الخليج، وكذلك الدول العربية اللي شاركت والدول العالمية اللي شاركت، وهذه مكرمة غالية ولله الحمد، ولا يستغرب طال عمرك من سموه المكرمة مثل المكارم هذه، هم هل لها وهل الهجن يستهلون المكرمة هذه يستهلون غيرها. الله يطول العمر، نشكر ولي العهد ولا نستغرب منه هذا الدعم، هو صاحب هذا الدعم لجميع المجالات خصوصا عندها الهجن وعندها غيرها من الرياضات.